تصريحات رئيس الهيئة العامة للاستعلامات. رئيس هيئة الاستعلامات المصرية نتنياهو لا يستطيع ولا يجرؤ على أن يقدم على فعل شيء يخص معاهدة السلام مع مصر، لأنها تمثل ما تبقى لإسرائيل في المنطقة بعد كل ما فعلته فيها. مصر الشعبية ترفض وسترفض أي تطبيع مع إسرائيل، وهو الأمر الذي يؤلم القادة في تل أبيب. لا علاقة لمعاهدة السلام مع إسرائيل باتفاقية الغاز، ومصر لديها البدائل إذا أراد نتنياهو إلغائها. وزير الخارجية الأمريكي الاعتراف بالدولة الفلسطينية سيخلق المزيد من المشاكل. الاعتراف بالدولة الفلسطينية سيؤدي إلى رد فعل من إسرائيل، ويصعب التوصل إلى اتفاق لوقف إطلاق النار. الحرب في غزة قد تنتهي غدا إذا استسلمت حماس وأطلقت سراح المحتجزين. الخارجية الإسرائيلية سعر تحدث إلى نظيره الفرنسي وطلب من باريس إعادة النظر في الاعتراف بدولة فلسطينية. أكسيوس وايتكوف التقى مع كبار المسؤولين القطريين في باريس اليوم وناقش الجهود المبذولة للتوصل إلى صفقة من شأنها إنهاء الحرب في غزة. لا تقدم حتى الآن في مفاوضات غزة. إعلام إسرائيلي: الجيش سيصدر إنذارات إخلاء مدينة غزة خلال الأيام المقبلة. التقديرات بأن السلاح الجوي الإسرائيلي سيشن غارات جوية الأسبوع المقبل على مدينة غزة ليتبعها الاجتياح البرية. هيئة البث الإسرائيلية: بن غفير اقترح تفكيك السلطة الفلسطينية رداً على الاعتراف بدولة فلسطينية. وزير الطاقة الإسرائيلي: هناك مكان لدولة واحدة بين النهر والبحر، وهي دولة إسرائيل. نتنياهو يسحب ملف السيادة على الضفة الغربية من جدول أعمال الحكومة تحت الضغط الدولي. نتنياهو يطالب مصر بفتح معبر رافح لخروج الفلسطينيين ويصف الأمر بالحق الأساسي. مستشار إسماعيل حنية السابق: حماس كان عليها قطع السبل أمام نتنياهو بتهجير الغزيين وإنهاء ذرائعه في استمرار الحرب على القطاع. حماس أخطأت بالكثير من الاجتهادات، لكنها باتت الآن تسير على الطريق الصحيح في المفاوضات. نيويورك تايمز: مسؤولون أمريكيون يحذرون من أن الوقت ينفد أمام القادة في لبنان لنزع سلاح حزب الله. المسؤولون الأمريكيون يخشون أن تتراجع الحكومة اللبنانية عن مواجهة محتملة مع حزب الله. الأمين العام لحزب الله: احتجاجاتنا قد تصل إلى السفارة الأمريكية وقرار اللجوء للشارع مؤجل حتى الآن. الزعيم الروحي للدروز حكمة الهجري: نطالب بكيان المستقل في السويداء. لن نتراجع عن حقنا في تقرير المصير الذي تكفله جميع المواثيق الدولية. يشكر ترامب ونتنياهو ويطالب باستمرار الدعم وفتح المعابر إلى السويداء. نطالب بالإفراج عن أسرى السويداء دون قيد أو شرط. ندعو الدول والمنظمات للمساعدة على إعادة إعمار السويداء. أجب إعادة قرانا وأراضينا المسلوبة إلى أهلها الأصليين. كوادرنا جاهزة لإدارة شؤون منطقتنا بما يضمن الأمن والاستقرار. مصر تعلن إغلاق منصة ستريم إيست التي تعد أكبر منصة غير قانونية لبث الرياضة في العالم، واعتقال شخصين بتهمة انتهاك حقوق النشر. إيران تخفض العلاقات مع أستراليا بعد طرد سفيرها وإدراج الحرس الثوري كمنظمة إرهابية. إيران تنقل أجهزة التبريد من مفاعل نطنس خشية تجدد الضربات الإسرائيلية. نائب وزير الخارجية الإيراني: احتمالات وقوع الحرب مع إسرائيل واردة وكبيرة، ونحاول تجنيب المنطقة حربا بلا نهاية. اشترك في قناتنا ليصلك كل جديد. شبكة نيوز الإخبارية، نحن أفضل تلخيصا للخبر.